مجموعة المحاضرات اللي جاية تختص ب Preparation of CAD Models. Preparation of CAD Models mainly هنتكلم على حاجة اسمها ال STL Files. ال STL File ده extension ل Files، والكلمة أو الحروف STL ممكن تكون هي Stereo Lithography، أو ممكن كان stand for Standard Triangle Language، وممكن Standard Tessellation Language. وشفنا قبل كده ال Tessellation هي مجموعة من هي عبارة عن Surface ومجموعة من التايلز. يعني لو بصينا للأشكال اللي هنا نلاقي مثلا عندي الشكل اللي بيتكرر هنا هو التراينجل أهو، أو التراينجل ده أهو، ودي مجموعة من التراينجلز. هنا برضو بنشوف في الرسمة دي بنشوف مجموعة من التراينجلز. فالتسيليشن of a flat surface هو التايلينج، يعني زي بلاطات of a plane using one or more geometric shapes، واللي هي بيطلق عليها كلمة tiles. ما يكونش بينها overlaps وما يكونش بينها gaps. وكل اللي هنشتغل بيه التسيليشن في الكاد أو في التحضير الكاد فايل عشان أعمل building لأوبجكت هنستخدم التريانجلر shapes أو التريانجلز زي المناظر اللي قدامنا دي. قلت قبل كده إن ال STL file format هو ده اللي كل ال AM systems بتستعمله. وال STL دايما بيعبر عن ال surface geometry بتاعة 3D object، يعني ما بيتكلمش على what is inside the object، ولكن بيتكلم على ال outer surface. ال STL من مشاكله إنه ما بيقدرش يعمل representation لا للcolor ولا للتكتشر ولا لأي other common CAD model attribute. هنا بنشوف في الرسمة ده الكاد موديل أهو، اللي هو الدايرة اللي احنا شايفينها دي. ال STL فايل بتاعها أو ال STL موديل بتاعها هو التراينجلز، يعني تراينجل زي ده حولنا الدايرة إلى تراينجلز. فالدايرة الخارجية اتحولت للتراينجل A B C، هو ده إنه اتحول إلى STL فايل. يعني ال STL فايل طبعا زي ما باين هنا كل ما التراينجلز دي الشيبس بتاعتها أو السايز بتاعتها هتقل، كل ما هقرب أكتر من الشكل الدائري بتاع الدايرة اللي عملها الكاد. هنا برضو بنشوف رسمة لكاب أهو اللي قدامي ده. بعد كده هنا بنشوف التسيليشن اللي هي عبارة عن مجموعة triangles، وهنا برضو بنشوف التسيليشن مرة تاني كمجموعة triangles. بس في الرسمة دي التراينجلز are bigger عن في الرسمة دي. ففي الرسم الأخير اللي هو ده أنا بقرب أكتر من الكاد موديل. فال STL فايل ده زي ما شايفين هنا Surface Tessellation Language ده بيحول لي ال 3D CAD موديل إلى 3D Printed Object. طبعا زي ما قلت الاكيرسي بتاع الموديل هيعتمد على التراينجل اوفست او اشاره للسايز بتاع التراينجل. النيتشر اوف STL فايلز لما بنتكلم على التراينجلر فاسيتس اللي هي اشاره الى التراينجل زي اللي شايفينه في الرسمه، فالتراينجل ده هو اللي بيطلق عليه كلمه فاسيت. بعض النيتشرز بتاعت النيتشر بتاع ال STL files كل triangular facet is uniquely identified by a unit normal vector. يعني كل triangle هنا ليه a unit normal vector للسيرفيس بتاعه. و 3 vertices، ال 3 vertices اهم P1 P2 and P3. تاني حاجة الunit normal vector is a line that is perpendicular to the triangle واللينكس بتاعه بيبقى 1. ادي هو ده النورمال
أو اليونت نورمال فاكتور اللي هو خارج لبره من التريانجل. كل فيرتكس احنا قلنا التريانجل ليه 3 فيرتيسز P1 P2 and P3. كل فيرتكس ليه 3 نمبرز يعبروا عنه اللي هم إشارة للإحداثيات، يعني كأنه في 12 numbers to describe each triangle. ناخد التلاتة اللي هم في الفيرتيسز وبعد كده النورمال فيكتور. النورمال is used to define the outside of the surface of the solid، يعني بيعبر دايما عن ما هو خارج السوليد، الاوتسايد بتاع السوليد. نلاحظ هنا مكتوب ان الفيرتيسز are listed in a counter clockwise order زي ما احنا شايفين هنا اهو counter clockwise، يعني P1 بعدين P2 P3 and so on. ده تعريف ال triangular facet بتاع ال STL file. نشوف هنا an ASCII STL file اللي بيعبر عن a right angle triangle. طيب ASCII دي ASCII American Standard Code for Information Interchange. الاسكي فايل او الاسكي STL فايل ده بيبتدي اول حاجه بنكتب النيم بتاع الفايل ده اسمه ايه، بنكتب هنا النيم بتاعه. بعد كده بنعرف النورمال بتاع الفاسد. قلنا كلمه فاسد دي بتعبر عن التراينجل اللي قدام، فالنورمال بتاع الفاسد بنعبر عنه ب NI NJ and NK. بعد كده بيتحط جمله اسمها outer loop ويبتدي يحط التلاتة فيرتيسز بتوع التراينجل. فيرتكس V1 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 الإكس بتاعه كام، الواي بتاعه كام، الزد بتاعه كام. بعد كده الفيرتكس عند النقطة 2 X Y وزد، الفيرتكس عند النقطة 3 X Y وزد، وبعد كده بيعمل end لللوب واند للفاسد. دي منظر بسيط كده ل how to write a ASCII file for a triangle. طيب لو بصينا بقى في الرسمة دي، البottom left hand corner اللي هي النقطة دي، البottom left coincides with the origin، الأوريجين اللي هو بتاع x و y و z، and every vertex coming out of the origin is of unit length. يعني أي vertex هيخرج من بره الأوريجين هنعتبر إنه unit length. فلو جينا للنقطة دي، النقطة دي إحداثياتها 0 0 0. نيجي للنقطة دي، النقطة دي إحداثياتها إيه؟ x بواحد، أهي المسافة واحد، وبعد كده الواي بزيرو والزد بزيرو. نيجي للفيرتكس ده اهو، الاكس بتاعه بزيرو والواي بزيرو، وهناخد الزد هي اللي ارتفعت بواحد. مرة تاني هنا الاسكي STL فايل اللي بيعبر عن right angle triangular pyramid structure، يعني ده واخد شكل بيراميد المنظر اللي قدامنا. برضو بنشوف أول حاجة شفنا الفايل نيم، فهنا solid triangle pyramid بيعبر عن فايل نيم زي ما شفنا في السلايد اللي قبل كده. الفاسد نورمال، بعد كده الاوتر لوب والتلاتة فيرتيسيز واند لوب واند فاسد. بعد كده يبتدي فاسد نورمال تاني بيعبر عن النيو بوزيشن غير اللي فات، وبرضو الاوتر لوب والتلاتة فيرتيسيز والاند لوب واند فاسد. بعد كده يبتدي another facet، وادي الاند لوب بتاعه اهو اند فاسد، بعد كده فاسد نورمال تاني اهو، وهكذا الفايل بيتكمل. هنا برضو بنشوف نفس الرسمة اللي فاتت، بيديني الاوريجين عند زيرو اهو، ده الاوريجين بتاعي، وبعد كده بيجيب لي اي نقطة نقدر نعرف الاحداثيات بتاعتها. هنا هنعمل ازاي بنعمل حساب لكل سلايس بروفايل، calculation each slice profile. احنا عارفين ان البودي بتتبني على layers او slices، والAM systems
ممكن additive manufacturing machines ممكن تقرا binary STL files، ممكن تقرا ASCII STL files، وكل بلين بيعبر عنه في ال XY كارتيزيان، والحركة up and down دي بيعبر عنها في الاتجاه Z. طيب الرسمة قدامي هنا عندي body عبارة عن layers اهي، body هنا هنشوف فيها layers. طيب أنا عايزين نبص للبادي دي. لو أنا جيت ابتديت وأخدت هنا triangle، أدي هاخد triangle أهو facet كويس في الأوتسايد سيرفيس بتاع البادي أهي، البادي أهي هاخد triangle، وبعد كده باجي أعمل layer. قلنا إحنا بنبني على layers، فاللاير ده قطع التريانجل اللي انا خدته على السيرفس اللي هو ABC، قطعه عند نقط معينة. يعني هنا شايفين النقطة A فوق البلين، والنقطة B و C تحت البلين. A كانت فوق البلين، فكأن البيلدينج هيتم على النقطتين اللي هما نقطة هنا ونقطة هنا. بعد كده بعمل لاير تاني، ادي اللاير التاني، نبص نلاقي انه اللاير الجديد اللي هيتبني اللي هو هيبقى تحت اللاير الاولاني اللي هو كان ده اهو اللاير ده. نبص نلاقي ان الجزء اللي فوق اللاير اللي هو كان التراينجل اللي التوب بتاعه A وفي نقطتين هنا، وكان في بقية المثلث ABC، فانا بنيت حتة تانية وبنيت حتة تالتة، لاير تاني ولاير تالت ولاير رابع and so on. يعني وهو بيبني الماشين وهي بتبني المثلث ده اهو الفاسد ده اهو ABC، بتبنيه على كذا لاير، وكل ما لاير يقطع المثلث هيقطع هنا المثلث في نقطتين، هم دول اللي بيحصل لهم البيلدينج. الرسمة اللي قدامنا دي فلو تشارت، ده algorithm used to extract all the profile segments for a given STL file. هنا بيبتدي بستارت وبعدين read ال STL file اللي هو جايلي من الكاد، وبعد كده extract facet data، بعد كده بيعمل scan facet data، وبعدين get الفيرتيسيز بتاعت النقط اللي هيبنيها، ويكمل بيقارن الفاسد ده مع الكاتنج بلين، يشوف الانترسكشنز فين، وبعد كده بيروح يعمل storing للانترسكشن لاين of facets on planes، هل كل الفاسيتس are scanned، ويكمل يا yes يا no، لو no بيرجع مرة تاني إلى آخره لغاية ما يخلص البادي بتاعه. يعني المهم في السلايد دي هو إنه الفاسيت اللي هو بيبقى جاي من التسليشن أو التراينجلر تسليشن اللي على السطح الخارجي بتاع البادي، زي هنا أهو في تراينجل أهو شايفينه هنا. التراينجل ده لما باجي أعمل بيلدينج بقطع التراينجل للايرز، واللايرز دي بيجي لها يقطع التراينجل في نقط معينة، في نقطتين، هم دول اللي يحصل لهم البيلدينج خلال هذا اللاير. مرة تاني تأكيد على الفكرة دي، ادي وجه قدامي، وهنا ادي هنا شايفين التسليشنز او التراينجلر تسليشنز، وده البلين اللي هيقطع في حتة معينة، فبيقطع كذا تراينجل، وليكن قطع في التراينجل ABC، والتراينجل ABC ده one of the tessellated triangles. يبقى لما يجي اللاير ده الدور بتاعه في البيلدينج هيبني النقط اللي انا مشاور عليها دي، ادي نقطة وادي نقطة. بعد كده يجي السكسيسيف لايرز، يجي اللاير اللي بعده. طبعا احنا هنا ده اهو خلاص اتبنى، اللاير اللي تحته اللي احنا مش شايفينه بيقطع فين هو اللي بيتبني لغاية ما يوصل. شايفين هنا في النقطة سي دي حتة منها لسه مفيش بلين قطعها، وهكذا السلايسنج layer passing through B and C is far away from the layer passing through A.
يعني مرة تانية أقولها الحتة دي أهي، مرة تاني نشوفها إن اللاير السلايسنج لاير أهو السلايسنج لاير passing through B and C اللي بيعدي في B و C is far away من اللاير passing through A، يعني لأن النقطة A دي بعيدة أهي، أدي النقطة A بعيدة عن النقطة B والنقطة C، وهكذا بيتم البناء بقى. كل لاير يقطع بيتم عنده هذا الكلام لغاية ما البادي بتبقى built. هنا هنشوف فيديو. With the advent of low-cost 3D printing and a wider range of personal and small-scale CNC devices, exporting to STL, stereolithography, format files is becoming more and more common. Vectorworks is capable of exporting directly to STL via File, Export, Export STL, or in older versions, Export Stereolithography. However, there are a few things that can be done to improve or control the results. First, the units. You should make sure that under File, Document Settings, Units, you've set the units you intend to use after the STL has been exported. The most common uses of STL files will often presume millimeters or inches. Some 3D objects, such as sweeps or extrudes, will not export properly to STL format in all scenarios. If issues with the exported STL occur, such as non-manifold surfaces or edges that don't meet, select the objects and before exporting, use Modify, Convert, Convert to Generic Solids. Doing this first can correct many of these problems. Specifically, when exporting an STL file with the intent of sending it to a 3D printer, it's best to center the model in all three axes before the export. It's not imperative that you find the exact bottom center of your model and move that to 0, 0, 0. It's simply a good idea to get as close as possible. But most importantly, none of your model should exist below a Z height of 0. There are a number of choices that make exporting multi-part models much easier. Selected Objects on Active Layer lets you simply select the objects you want to create an STL of before performing the export. So, if you have only made changes to one specific part of a group of objects, you don't need to alter any visibility settings to export that lone part. All Visible Objects on Active Layer lets you export a single layer, either a group of objects out of a larger set, or even a single floor of a complete building, if you intend to print a model that will be physically stacked or assembled after 3D printing. When exporting to STL, you're given a choice of ASCII, the default, or binary. If you have a specific need for one format or the other, you can choose the one required. However, that's uncommon in most modern software packages. If the size of the exported STL is a concern, choose binary. Finally, quality. Exports to STL should almost always have the export quality set as high as possible. To do this, move the slider all the way towards More Polygons. In this rendering, the object highlighted in green is the version exported with more polygons. The object in gray is the very same model exported with fewer polygons. It doesn't take much to prepare a model for printing in Vectorworks. These seemingly small tweaks can go a long way. Thank you for joining us, and don't forget to visit kbase.vectorworks.net for other video tech tips as well as more technical articles. Thank you and have a great day. triangular facets في الجزء ده، وفي الرسمة اللي فوق على الشمال دي بنشوف كورة وشكل التريانجولار فاسيتس فيها. في السلايد دي بنشوف tessellation of a cube، وادي قدامي كيوب اهي، وعندي ببص اقدر اشوف اي تريانجل، كل سطح متقسم لمجموعة من التريانجلز، يعني الفيس ده اهو اللي انا هشاور عليه اللي هو الفيس ده اهو متقسم الى كام تريانجل؟ ادي 2 4 6 8. طبعا كل ما السايز بتاع التريانجلز دي بيصغر كل ما بجيب a better object. هنا برضو بنشوف كيوب بس متقسمة، يعني لو خدنا هذا السطح السايد ده اهو السايد ده متقسم لكام تريانجل؟ متقسم ادي تريانجل اهو، الفيس ده اهو ادي تريانجل، وهنا ادي تريانجل تاني.
يعني كل فيس فيه 2 triangles، وعندي 6 faces يبقى عندي 12 triangles. هنا عندي في المنظر ده اهو عدد triangles أكبر، كل فيس فيه زي ما احنا شفنا قبل كده 8 triangles، يبقى عندي في 6 faces يبقى عندي 48 triangles.